السلام عليكم البنات، كيف بقيتوا؟ لاباس؟ كي دايرين؟ اليوم جبت لكم وصفه جديده اللي هي واحد البريوات مالحين كيجيو بنان بزاف. كنتمنى تجربوهم. دوزو المقادير. عندي واحد 400 غرام تاع الديك الرومي مقطع على هذا الشكل هكا. عندي جوج بكيات ديال الشعريه ديال الروز، داك المربعات الروز. عندي بصله كبيره مشلضه، هانتوما شوفوا مشلضه رقيقه. عندي 100 غرام ديال الفرماج محكوك، هما جوج معالق. عندي معلقه الزبده. عندي الثومه اللي ما توفاطلوش، الثومه غبره يدير العاديه الصحيحه. عندي صوص صوجا. عندي الملح. عندي الابزار. غندوز نشعل البوطه. وندير داك المعلقه الزبده ديال في المقله تذوب. من بعد عندي داك الجنجبيل الطري، معلقه صغيره عامره. غندير الثومه اللي ما توفاطلوش، الثومه غبره يدير الثومه جوج فصوص الثومه محكوكين. غندير شويه د الملحه، هي شويه على حساب. كاين الفرماج مالح، كاين صوص صوجا مالحه. كنخلي داك الزبده تذوب ليا، نساجم الزبده مع داك الجنجبير. تكون شي مقله ولا طاوه ما كتلصقش. بعد ما كنسجم العناصر كندير لادند باش كيتشرب داك العطريه، داك الجنجبيل والثومه. كنشرملو في داك الخف، داك الشي اللي في المقله كنخلطو مزيان باش كنشربو داك الشرموله حتى يبيض ليا لادند. عاد نزيد عليه البصله. من بعد ما بيض ليا لادند، هانتوما كتشوفوا غير بيض، ما كنخليش يطيب. غنزيد البصله. كنخلط داك البصله مع داك لادند مزيان وكنخليهم يتشحروا. كندير العافيه مجهده، ما كنديرش العافيه قليله.
باش ما ينشف لياش لا داند. انا نسيت قبيله ما وريتكم الشامبينيون. كنجيب واحد شويه ديال الشامبينيون اللي كنفزقو كنغسلو مزيان شويه وكنقطعو، ومن بعد ما نشف ليا لادان غنزيد داك الشامبينيون اللي قطعت. غنبقى نحرك باش حتى هو كياخد داك لاصوص، داك العطريه. من بعد كنزيد واحد شويه ديال العطريه نتاع الحوت الا كانت عندك متوفره، الا ما كانتش بلاش كتكتفيو غير بشويه ديال الابزار وصافي. انا درت شويه ديال العطريه ديال الحوت وغندير شويه ديال الابزار. كندير غير شويه ديال الابزار، غازد المعلقه صغيره. كندير معلقه ديال لاصوص الصوجا. كيجي فيهم واحد المذاق غزال، جربوهم البنات. كنتمنىكم تجربوهم، تخليوا لي في التعليق. من بعد كندير داك الشعريه اللي فزقتها بالماء سخون وقطعتها. كنخلط العناصر كلها حتى كتنسجم مع بعضياتها. البوطاني مازال شاعلها على نار مهيله. كنبقى كنحرك حتى كتشرب الشعريه داك لاصوص. من بعد ما كينسجموا العناصر صافي غنطفي البوطه وغندير الفرماج ديالي. كيجيو بنان البنات، كيجيو لذاذين بزاف. كنتمنىكم تجربوه.
صافي دابا غنخلي غندير هادشي فشي جبانة ونخليه يبرد. من بعد ما برد ليا الخليط كندير الماء والدقيق، كنجيب الورقه كنقطعها على جوج، كندير واحد المعلقه كبيره، كنجمع من الجناب. هانتوما البنات كنجمع هاد الجنب الفوقاني، هنا دات مثلث الفوق في الراس يجيني جنب من هنا ومن هنا. صافي كنرجع لهنا، تنرجع لتحت، تنرجع للجهه الاخرى. انا ماشيه وانا كنقاد باش ما نخليش داك الحشوه تخرج ليا. غندهن شويه ديال الماء والدقيق. صافي هانتوما ساهلين البنات، هانتوما كيجيو زوينين. انا غنستفهم داك البلاطو وغندخلهم للكونجيلاتور يبسو باش ملي حيت غادي نديرهم في الفران، غادي نخبعهم. ملي غنخرجهم غندهنهم بالزبيده، بغيت ندهنهم بالزبيده ندخلهم للفران، بغيت نديرهم في المقله نخلي حتى يسخن ليا الزيت مزيان، عاد نديرهم في المقله نجبدهم مباشره من الكونجيلاتور للمقله. هانتوما البنات شوفوا، هانتوما الطريقه ساهله. انا الورقه عندي مزيته ما نحتاجش ندهنها. هانتوما البنات كي كيجيو. نزيدكم وحده اخرى باش تفهموا مزيان. هانتوما كنوضع لهم داك الجنب الفوقاني، كنعمر الخنيتات الا ما كانش فيهم واصلهم الحشوه. كنرجع للجهه هذه، نرجع للجهه الاخرى. هانتوما ساهلين. هانتوما البنات كي كيجيو. انا من بعد ما كملتهم درتهم في الكونجيلاتور. دابا جبت هاد البواطه وجبت السلوفان. هانتوما البنات يابسين، كنيبسهم في البلاطو باش ملي نجي نجبدهم يجوني ساهلين. كندير وحده حدا وحده في البواطه، كندير السلوفان. هذه طريقه سهله ونتيجه مضمونه. بغيتي تقليهم في الزيت، تقلي تسخني الزيت مزيان وجبديهم مباشره ديهم في الزيت سخون. بغيتي ديهم في الفران كتجبديهم هكا كيكون الفران سخون عاوتاني، ودهنيهم بالزبيده ودخليهم ولا زويته ودخليهم للفران يكون الفران سخون، وما تجي تجبديهم حتى ينطلقوا عاد تنوضي طيبيهم. كصاف كنبقى مستمره هكا. عندك الحشوه خرجت لي دابا صفت 4 5 عطاوني 12 و7 قنينطات طوالين هما 19. داك القياس عطاني 19 الحبه.
صافي من بعد ما كنكملهم كنجمع داك السلوفان مع الجناب. صافي يعني سديت البواطه ديالي، ما يعني كتكون مسدوده مزيان. كنتمنى تجربوها البنات ودعموني بجيم، واللي مازال ما تابوناش معايا يدير ابوني لاباج ديالي باش يوصلو كل جديد. وشكرا، في وصفة قادمة ان شاء الله. مع السلامة، ورمضان مبارك سعيد.